السلام عليكم حبيباتي خياتي البنات والسيدات، كل سيدة في بيتها. اليوم جيتكم بهذه الوصفة لشد البشرة. بعثوا لي السيدات وقالوا لي بغينا وصفة لشد البشرة. اليوم هاي لك جيتكم بهذه الوصفة هذه لشد البشرة. بسم الله. شوفي اختي، بغيتي ديري حبه بيض ولا ديري جوج حبات. مليك قاعد خميره شيميك، النشا، الذره. بسم الله بسم الله. السيدات راهم يبعثوا ليا اللي يقولوا لشد البشره. هاد الماسك راني باغا نستعملو 100% لشد البشره. شوفي اختي، هايليك هذا بياض البيض. حطيه. سيدات بعثوا ليا قالوا لي شوفي الماسك اللي شدينا البشره تاعنا. بسم الله. هايليك مايزينا، النشا. دركا نديروها على حساب شوفوا هي صعيبه شويه تخلط مع بياض البيض. بسم الله. هذه ديريها مرتين في الاسبوع، مرتين في الاسبوع. نزيدو شويه النشا، خاطرش لو كان كترو راهي تنشف تولي كلاصون. هايليك بياض البيض، جوج بيضات ديري، جوج حبات بيض. بغيتي ديري حبه، الا درتي حبه ديري نصف كاغط خميره. ديري جوج حبات ديري كاغط. هايليك شوفوا هذه بالتجريب، يعني هاد الوصفه اللي نقدمها لك ما تخافيش منها. بسم الله. شوفي تولي كريمه مع اللي درنا لاليفي غادي خميره شيميك هذه تاع الكاغط تولي كريم. ها بغيتي تخلي ديري منها تخلي تحطيها في قرعه تاع زاج. شوفيها هاي صبحت كريمه. شوفي نفهمك مليح، هاي الكريمه هذه صبحت كريمه، هذا اللي يشد البشره. شوفي اختي ديري هاوليك كما قلت لكم على الاسفل، تقعدي عليها واحد 3 دقائق ولا 4 دقائق مع تنشف. تزيدي تاني تستعملي مره تانية عليها، تقعدي عليها تاني 3 دقائق ولا 4 دقائق، من بعد تزيدي 3. كي تغلقي 3 مرات تقعدي عليها 45 دقيقه. هاي ليك تقعدي عليها 45 دقيقه. راكي تحسي بالبشره تاعك تاكل كل واحد الماكله تجيك في وجهك، صبري وتحسي بواحد الحاجات هكا وجهك ياكلك، صبري عليها. المكيبس غسلي بالماء الدافئ ومن بعد غسلي بالماء البارد، وتشوفي كيفاش يولي الوجه تاعك الشده تاعو، يعني يصفى، يعني التجاعيد ما كانش. استعمليها مرتين 3 مرات في السيمانه وتشوفي هذا اللي يشد البشره. ها هو صبحت كريمه، ها هي صبحت كريمه. تحطيها في الفريجيدال وخدميها، يعني ما نقولوا يومين 3 ايام، فوق يومين 3 ايام ما تستعمليهاش. اليوم حبابتي جيتكم بهذه الوصفه هذه، وصفه لي شد البشره. ان شاء الله المره الجايه نجيكم بوصفه جديده، والسلام عليكم وربي يحفظكم.